السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله غنحضر معكم بيتزا. عندي الدقيق الابيض، الدقيق الاصفر، الخميره، الملحه، عندي شامبينيون، عندي فلفل اخضر، عندي البصله شحرتهم، عندي لاصوص طوماط، عندي الزيتون، عندي فخوماج حمر، ياغورت مسوس، الزيت، نص كاس ديال الزيت، الكرافات، الابزار مليحه، غادي ناخذ الماء يكون دافي، غادي نعجن دابا بسم الله. كتجي زوينه هاد لاباط البنات، جربوها. غندير ياغورت، ندير نص كاس ديال الزيت البلديه، ما نعلكها ما والو، غادي نجمعها وغادي نخليها تخمر مزيان حتى يتضاعف الحجم ديالها مزيان، شحال ما خمرات شحال ما مزيان. نزيد شويه الماء، كتجي هائله. دابا غادي نجمعها نخليها تخمر، من بعد البنات ما طلقتها خمرت مزيان، من بعد طلقتها كتجي زوينه في هاد المقله هادي الثقيل، كندخلها للفران كتجي زوينه بزاف. الفران يكون سخون مزيان، يكون على عافيه مهيله. كنتكها بلا فورشيط باش ما تنفخش لينا في الفران. غادي ندير لاصوص طوماط، شي مره غنشارك معكم هاد لاصوص طوماط كتجي زوينه، دايره لها الزعتر وزيت البلديه وشويه د الابزار. كتجي لذيذه وسهله دغيا دغيا. نديرو مزيان لاصوص طوماط مع الجناب مع كلشي باش تجي مزيانه. الريحه ديال هاد لاصوص طوماط زوينه. ناخذ البصله وغادي نستفها، درت لها الابزار مليحه نسمتهم. تقدر دير فلفل احمر فلفل اصفر على حسب الذوق. انا البنات درت هاد لاباط شويه غليظه، نتوما تقدروا ديروها رقيقه. درت شامبينيون،
جربوها وردوا عليا في التعاليق كي جاتكم. ناخد الكرافيت درتلو مليحة وشوية د الابزار، تقدو تزيدو عليه شوية ديال الزعتر من الفوق، كتجي زوينة. تقدو ديرو لبن، تقدو ديرو الكفتة، الحوت الابيض، فخوماج حمر. بيتزا هي الفخوماج، كتجي لذيذة بزاف بالفخوماج. ندير ناخد زيتون كحل نستفو، سمحولي البنات على الاضاءة ما شعلتش الضو، شعلة غير واحد. من بعد البنات ندخلها للفران يكون ناقص. من بعد البنات ما دخلت للفران كي جات مزيانة، كتجي لذيذة البنات، غير جربوها هانتوما شوفوا، كتجي بنينة ورطبة زوينة. بالصحة والراحة. ما تنساوش تكتبوا لي في الكومنتير كي جاتكم، ما تنساوش لي لايك، واللي دخل جديد ما ينساش يتابونا. بسلامة عليكم.